بس انا بفضل اطلع كل شيء لانه بروح على كل بلدي. لا، ما هذا تبع غازي قاذف هون. وقف تصوير نفس الشيء.